دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوة، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. في هذا الفيديو كما كان من المفترض أنني نديرو الإكزرسيس، حيت قلت لكم في الفيديو السابق غادي ندير واحد الإكزرسيس. داكشي علاش شفت أن هذيك الإكزرسيس سيميو ندير فيها ملتيبليكسور دي ملتيبليكسور، مي مازال ما شرحتش أنا دي ملتيبليكسور. داكشي علاش خصصت هذا الفيديو نديرو فيه دي ملتيبليكسور، نشوفوا فيه لي نوسيون اللي هما مهمين، وخصوصا توجور غادي نركزوا على لا فونكسيون. هذه هي اللي كتعطى بزاف، كتعطى لك اون فونكسيون. ما غاديش يقول لك عطيني الملتيبليكسور ديال 1 فيغ 8 ولا 4 ولا 2، لا ما كيعطي. ما يقدر تلقاه، مي الاغلبيه كيدخل لك الملتيبليكسور دي ملتيبليكسور الكودور ديكودور في لا فونكسيون دو ترانسفير ديالك. فوالا مزيان. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله كما قلت لكم غادي نهضروا على دي ملتيبليكسور. دونك شنو هو الدي ملتيبليكسور؟ هو الدي ملتيبليكسور هو الانفيرس ديال الملتيبليكسور. دونك il joue le rôle ديال انفيرس، هو كيلعب واحد الدور اللي هو انفيرسي ديال الملتيبليكسور. شنو هو هذا الدور ديال الملتيبليكسور؟ ملتيبليكسور كتكون عندك هنايا جوج على بويسونس ان اونطري و ان سول سورتي. هادشي اللي كيكون عندك بزاف ديال لي زونطري، وواحد هو اللي كتسيليكسيوني السورتي. هنا لانفيرس، هنا كتكون عندك واحد السورتي، واحد ديال الاونطري، ان سول اونطري او جوج على بويسونس ان سورتي. دونك وهاد لونطري هي اللي كتافيكتيها لشي واحد من هاد لي زونطري. هذا هو لانفيرس. دونك كيلعب لك لانفيرس، سي لانفيرس ديال الملتيبليكسور. دونك مزيان. دونك كيما دونك هذا هو السامبول ديال دي ملتيبليكسور. كتكون عندك ان سول اونطري، وكيكون عندك هنايا دونك خاصنا جوج سي زيرو من بعد سي ان. كتكون عندك شوف على حسب لو نومبر. دونك ملتيبليكسور شنو كنديرو واحد، لا كنديرو جوج فيغ واحد، ولا 4 فيغ واحد، ولا 8 فيغ واحد. هذا هو الملتيبليكسور. مي دي ملتيبليكسور هو لانفيرس، هذا كنقلبوه. دونك دي ملتيبليكسور كندير واحد فيغ جوج، توجور كنبدا بالواحد. حيت علاش؟ حيت كتكون عندنا ان سول اونطري و جوج على بويسونس ان سورتي. دونك فوالا كنتمنى ان الفكره دابا راها واضحه. مزيان غادي نحاول نزرب غير، حيت ما بغيتش نطلع عاوتاني في هذا الفيديو ندير فيه جوج ولا ثلاثه. ندير ان سول فيديو نجمع فيه كاع لي نوسيون اللي هما مهمين في دي ملتيبليكسور. دونك كتكون عندنا ان سول اونطري، ها هي جوج على بويسونس ان سورتي، ها هما. دونك توجور جوج على بويسونس ان. دونك كدير في هذا الانترفال جوج 4 وزيد. فوالا مزيان. افيك ان اونطري دو سيليكسيون بحال ملتيبليكسور. ان جوج على بويسونس و ان، حيت هنايا جوج، دونك جوج على بويسون جوج هما 4. مزيان. دونك هذا غير اونتر بارونتيز باش غتفهموا، مي راه ما كاينش هادشي، ما كاينش هاد لاكس كيتحرك هنا في الداخل ديال الملتيبليكسور نهائيا. توجور الداخل ديال الملتيبليكسور دي ملتيبليكسور الي رياليزي على ديال لي بورت لوجيك. علاش؟ حيت هو سي ان سيركوي كومبيناتوار، وقلنا بلي سيركوي كومبيناتوار راه الي رياليزي على ديال لي بورت لوجيك، سواء كومبيناتوار سوا سيكونسيال. مي هذه غير باش تفهموا اش كيوقع. دونك دي ملتيبليكسور كتكون عندنا ان سول اونطري، ومن بعد هذا كيسيليكسيوني. دخلتي هنا 0 0 غايه مباشره غادي لونطري غادي تمشي لاس 0. دخلتي هنايا 0 1، دونك واحد غادي تمشي لواحد. دخلتي هنايا واحد واحد، دونك 3 غادي تجي. هاد لونطري مباشره غادي تافيكتا للسورتي اس 3. مزيان. دونك فوالا هاد الشيء اللي كيتعلق بدي ملتيبليكسور. وديجا هضرت لكم في البروميير فيديو ليوتيليزاسيون ديال في واحد لو تيرم ديال ملتيبليكساج. كيكون عندنا دي ملتيبليكسور و دي ملتيبليكسور. مزيان. وهذا الشيء راه ديجا هضرنا عليه لوبجيكتيف ديالو. مزيان. دابا خاصنا ندوزو كيفاش غادي نتخاصيو لوجيغرام. باش ترسي لوجيغرام، حيت انا لوبجيكتيف ديالك دابا خاصك تعرف شنو كاين الداخل ديال هذا، شنو كاين الداخل ديالو، اللي رياليزي الي دو كوا، اشنو بالضبط شنو هو اللوجيغرام ديالو، اي لي بورت لوجيك اللي تصايب به هاد دي ملتيبليكسور. دونك باش نعرفوا هاد اللوجيغرام ولا هاد لي بورت لوجيك، باش تراسي اللوجيغرام خاصك دي فونكسيون لوجيك، وباش تجبد لي فونكسيون لوجيك خاصك طابل دو فيريتي مباشره. مزيان. دابا غادي نحاولوا نتراسيو حنا لا طابل دو فيريتي. مزيان. طابل دو فيريتي ديال دي ملتيبليكسور. باش انت تراسي طابل دو فيريتي خاصك تفهم البرانسيب كومون سا مارش. دونك الا دخلت هنا 0 0 غادي تمشي ل 0 اكسيتيرا. هذا هو لوبجيكتيف، هذا هو لو برانسيب دو فونكسيونمون ديالو. كنركز لو برانسيب دو فونكسيونمون ديال دي ملتيبليكسور. مزيان. ها واحد الحاجه. دونك دابا باش نتخاصي انا طابل دو فيريتي، توجور خاصني النومبر. ركزوا لي على هذه. دير واحد الورقه ديروا ملتيبليكسور. ها كيفاش كنتراسي هاد دي ملتيبليكسور، كيفاش كنتراسي. دونك النومبر ديال لي كولون
والنومبر ديال لي لين. فوالا مزيان. النومبر ديال لي كولون كيفاش كيتحسب عاوتاني؟ كيفاش انا غادي نعرف شحال من كولون؟ توجور كتبقى لا ميم غولاسيون بين، كتبقى لا ميم غولاسيون، لا ميم برانسيپ ديال الملتيبليكسور كيتطبق على دي ملتيبليكسور. دونك توجور كتكون عندنا كيكون عندنا ان فالور ديال السيليكسيون ديال السيليكسيون بلس كوا بلس كنا كنديرو في الملتيبليكسور. شنو كنديرو في لي ملتيبليكسور؟ كنا كنديرو النومبر ديال لي زونطري. دابا هنا النومبر ديال لي سورتي، شحال عندنا من سورتي كنديرو السورتي. فوالا لا كنا كنديرو السورتي، عفوا مزيان. كنا كنديرو النومبر ديال السورتي بلس لي كوموند، بلس هادشي ديال الكوموند ديال ان ديال لو كوموند. مزيان. هذا هي كتبقى لا ميم غولاسيون بين ملتيبليكسور ودي ملتيبليكسور. فهاد لوكا ديالنا الا خدينا حنا هاد الملتيبليكسور اللي هو 1/4، هذا هو الدي ملتيبليكسور ديال عنده ان سولونتري وعنده 4 ديال لي سورتي، عنده ان سولونتري و4 ديال لي سورتي. النومبر ديال لي سورتي هنا شحال هو 4، دونك كنديرو 4 زيد عليه النومبر ديال لي بيت دو كوموند. توجور راه كتكون هنا 2 على بيسونس ان، حيت هذا 2 على بيسونس 2 كيكال 4، دونك هاد 2 هو هذا. دونك عندنا 2 ديال لي بيت ديال السيليكسيون، دونك 4 زائد 2 تساوي 6. دونك النومبر ديال لي كولون هنا هما 6. دونك ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 ها 5 ها 6، وغادي نزيد لك واحد السبب. علاش؟ على حساب هاد لي نومبر فقط. لو بروميير كنديرو فيه لي نومبر، وعندك 1 2 3 4 5 6 بالنسبه لي كولون. هذا ما كيتحسب، بغيتي ديرو هذا غير كتزيد. المهم لوبجيكتيف انك دير لي هاد 6. ودابا نحسبوا النومبر ديال لي لين في الملتيبليكسور. في الملتيبليكسور قلت لكم النومبر ديال لانفورماسيون، النومبر دو بيت ديال لانفورماسيون. دابا هنايا العكس، سي لو نومبر ديال لي بيت ديال السورتي. شحال عندك من سورتي؟ السورتي شحال عندنا؟ 4، دونك ايكال 4. فوالا دونك ها 1 ها 2 ها 3 وها 4. ومباشرة انت باش كاع ما تتلفش، باش ما تشوفش في هاد لوكا، توجور انت كدير هنايا 2 على بويسونس النومبر ديال لي بيت ديال السيليكسيون، 2 على بويسونس النومبر ديال السيليكسيون فوالا تساوي هنايا 2 على بويسونس 2 كيكال 4. سوا في هاد لوكا و سي ميو نديرو واحد لا غولاسيون تبقى فالابل بوغ الملتيبليكسور دي ملتيبليكسور. ها هي هادي. علاش حنا ما تخربقش نتايا؟ دير هادي باش تهنا باش انت تهنا. دير هادي وهي فالابل بوغ ملتيبليكسور دي ملتيبليكسور. دونك النومبر ديال لي كولون، النومبر ديال لي لين، هادشي في لوكا ديال طابل دو فيغيتي. دونك النومبر ديال لي كولون شحال؟ دونك عندنا ان ديال لي بيت ديال الكوموند بلس شحال؟ النومبر دي بيت ديال السورتي. هادي فالابل بوغ ملتيبليكسور دي ملتيبليكسور. وهنايا كدير 2 على بويسونس ان، بحيث هاد ان هي النومبر ديال لي بيت دو كوموند. شحال عندك من بيت دو كوموند؟ النومبر ديال لي بيت 2 على بويسونس نومبر دو بيت ديال لو كوموند. مزيان. دونك في هاد لوكا ديالنا مزيان، عندنا النومبر دو بيت ديال الكوموند شحال هو 2، كنديرو 2 نزيدو عليها النومبر ديال لي بيت ديال السورتي. شحال عندنا من سورتي؟ 4 ايكال 6. مزيان. في هاد لوكا عاوتاني عندنا 2 على بويسون النومبر ديال لي بيت ديال الكوموند عندنا 2، هي 2 على بويسون 2 ايكال 4. فوالا هذا النومبر ديال لي لين هما 4، ها 1 2 3 4، و 6 النومبر ديال الكوموند 1 2 3 4 5 6. فوالا مزيان. دونك في لو بروميير توجور كنديرو هنايا، توجور كنبداو بالسيليكسيون. دونك كنديرو سي 1 ومن بعد سي 0. وهنا في السورتي توجور في طابل دو فيغيتي ما كتكونش عندنا فيه لونطري، جامي ما كديرش لونطري، سوا في الملتيبليكسور فوا دي ملتيبليكسور. عقلوا على هادي، طابل دو فيغيتي ما كنديروش فيها لونطري، كتكون فيها الحاجه اللي كنتحكموا فيها، هي اللي كنلعبوا بها. كنلعبوا فقط باللي بيت ديال لي كوموند، وكنشوفوا لانفلونس ديالها على السورتي، وكتهمنا السورتي بزاف. دونك هنا اس نديرو اس، نبداو ب اس 3، نديرو اس 3 اس 2 اس 1 et après اس 0. فوالا مزيان. دونك وهنا راه كتعمر لي كان اللي عندك. توجور كدير هنا 0 1 2
3 فوالا. و توجور زيرو اللي هي 0 0 1 توجور الطريقه العاديه 0 1 0 1 بقى 0 0 1 1. واش هادي جوج هي هذيك 3 هي هذيك 1 هي هذيك 0 هي هذيك. مزيان دابا خاصني نشوف لانفلونس ديال سي 0 ولا لي بيت ديال الكوموند على السورتي. مزيان الا درت انا هنايا فوالا نجي لهنا الا درت 0 0 اش فيت سيليكسيون. الا درت انا 0 0 هاد لونطري فين غتمشي؟ غتمشي للزي 0 اس 0. واشنو غيكون في اس 1 اس 2 اس 2 غتكون فيهم الزيرو. مزيان دونك ملي كتكون 0 0 0 اشنو كيطلع؟ فين هاد الصوره هاد لونطري فين كتمشي ل اس 0. دونك هذه هي كتاخذ 0 والغويست كياخذوا 0 فوالا. مزيان وبالنسبه لي الا درت هنا 0 1 هاد لونطري فين كتمشي لاس 1. ها هي في اس 1 والغيست كتكون فيهم الزيرو ما كيتاكتيفاوش. مزيان وبالنسبه الا درت هنايا 1 0 عاوتاني جوج عاوتاني الا درت جوج دونك كتمشي لاس 2. ها هي كتمشي لاس 2 ومن بعد الغيست سون دي زيرو. اي ابخي الا درت 1 1 كتمشي اس 3 و لو غيست سون دي زيرو. فوالا دونك هذا هو الطابل دو فيغيتي ديال دي ملتيبليكسور. مزيان دابا خاصنا الطابل دو فيغيتي. دونك خاصنا نخرجوا لي فونكسيون. ما بقاش هنا وان سول فونكسيون. علاش؟ حيت ما عندناش ان سول سورتي. عندنا بزاف ديال لي سورتي. دونك عندنا ان سورتي. دونك غادي تكون عندنا ان فونكسيون لوجيك. مزيان وشاك فونكسيون il dépend toujours de لي بيت ديال لو كوموند مع لونطري. فوالا مزيان دونك غادي نحاول نمسح هنايا باش نخرج لكم لي فونكسيون ديالكم ولا نسيو نديرهم لي فونكسيون هنا باش تبقى لي واحد ليسباس هنا باش ندير فيه. دونك نمسح هنايا باش ندير فيه اللوجيغرام ديالنا. مزيان فوالا فوالا. Donc le premier il y a S0. Donc le premier fonction il y a S0. S0 تساوي ماذا؟ S0 كتكون فيها هي توجور كناخذوا البلاصه اللي فيها لي ديفيرون دو زيرو. ما كتهمناش دي زيرو ما كيهموناش. كيهمنا لا فونكسيون امتى كتاكتيفا هي امتى كتاخذ لا فالور. دونك S0 كتاخذ هي كتاخذ امتى توجور راه كنكتبوها في سوم دو برودوي. توجور سوم دو برودوي غادي تاخذ اس 0 غادي تاخذ امتى؟ الا كانت سي 0 يساوي 0. ملي كندير اس دي بي توجور ها ملي كتكون عندنا ا ايكال 0 كنديرو ا بار وملي كتكون عندنا ا ايكال 1 كنديرو كنخليوها ا. فوالا لا ميم شوز غادي نديرو هنا. دونك ملي كتكون سي 0 ايكال 0 دونك سي 0 بار فوا سي 1 عاوتاني فيها 0 دونك غنديرو سي 1 بار. مزيان هاد البروميير. هاد الدوزيام اس 1 تساوي امتى؟ غادي تساوي لك امتى الا كانت سي 0 فيها 1 دونك مضروب في سي 0 ومضروب في سي 1 بار. علاش؟ حيت هي سي 1 فيها لو بار. مزيان دونك اس 2 تساوي امتى؟ اس 2 امتى غادي تساوي لك الا كانت في سي 0 0 هي سي 0 بار ومن بعد سي 1 الا فيها 1 ومن بعد عندنا سي 3 غادي تساوي لك امتى الا كانت سي 0 فيها 1 و سي 1 فيها 1 دونك سي 0 سي 1. فوالا دونك هذه هادو هما لي 3 فونكسيون اللي عندنا. دونك باش ترسم تاع اللوجيغرام ديالك خاصك تخاصي هاد 3 ديال لي فونكسيون وداكشي اللي غادي نشوفو دابا. مزيان دونك نمسحو هنا باش نخاصي اللوجيغرام ديالنا. مزيان مزيان دونك خاصني نترسي هاد اللوجيغرام. دونك لي زونطري توجور عندنا ان سول اونطري هي هادي. عندنا ان سول اونطري اللي هي ها هي مزيان وعندنا جوج ديال لي بيت ديال السيليكسيون هما هادو. دونك غادي ندير هنايا دونك سي 1 وغادي نجي لهنا ندير فيه سي 1 بار ومن بعد سي 0 سي 0 ومن بعد نجي لهنا ندير فيه سي 0
بار. فوالا مزيان مزيان. دونك لو بروميير هي هادي سي زيرو. سي زيرو تساوي سي زيرو، حيت هنا عندك بزاف ديال لي سورتي، غتكون عندك بزاف ديال لي سورتي. دونك سي زيرو غندير دي زيرو، حيت هي بما ان عندنا الضرب هنايا اي هنا، دونك لابورت اي غادي نستعملو لابورت اي. دونك عندنا هي هادي مزيان. دونك غتاخد او غادي تكون فيها او يمتى إلا عندنا سي زيرو بار او واحد بار. دونك إلا عندنا سي زيرو بار وواحد بار. فوالا ها هي. دونك هادي هي السورتي اس زيرو. مزيان. دابا ناخد كولور اخر باش ندير تراساج ديال او واحد. مزيان ها هي مزيان. دونك نصغرها حيت بغيت تكون عندي ليسباس، نحاول نصغرها شويه. فوالا هادي كتعطينا اس ان يمتى إلا عندنا غادي تاخد او. ها هي او، ها هي غادي تاخد او، ها هي مزيان. إلا كانت سي زيرو مع سي زيرو سامبل، ها هي مزيان. و إلا كانت سي واحد بار، ها هي سي واحد بار. دونك غادي ناخد لو بيت هنايا، ها هي مزيان. كيعطيونا سي ان. ابخي غادي ناخد الاحمر باش نطراسي اس دو. اس دو غادي تاخد لك لو او، غادي تاخد لك لو اي او يمتى إلا كانت سي زيرو فيها البار، ها هي سي زيرو فيها البار هي هادي، و سي ان فيها الواحد، ها هي سي ان فيها الواحد هي هادي. فوالا مزيان. وبقات لي وحده اللي هي الاخرانيه، هي اس 3. اس 3 غادي تاخد لك الاو، ها هي خدات الاو يمتى إلا كانت سي زيرو و سي واحد إيكال ان. دونك ها هي سي واحد وها هي سي زيرو. دونك كنتمنى دونك هذا هو اللوجيغرام، هذا الداخل ديال الديملتيبليكسور اللي كنا رسمنا هنا، الداخل ديالو فيه هذا الشيء. هذا هو لي زيليمون اللي مصيب بهم هاد ديملتيبليكسور. كتكون عندنا ان سول اونطري وعندنا جوج ديال لي بيت ديال الكوموند وعندنا 4 ديال لي سورتي. فوالا دونك هادشي اللي كاين. دونك ها هي. دونك كنتمنى ان الفكره ديال الديملتيبليكسور واضحه، كيفاش غادي تخاسي تابل دو فيغيتي، وكيفاش غادي تراسي لوجيغرام باش تفهم هاد الديملتيبليكسور. مناش مصايب من الناس مصايب اي هما لي بورت لوجيك، هما هادو. دونك غالبيه ديال لي بورت لوجيك هما سو فورم ديال اي افيك لا بورت نون. فوالا هادشي اللي كاين. دونك عندنا 1 2 3 4 على جوج ديال لي بورت نون، هادشي اللي فيه. دونك لا سوم ديال لي بورت 1 2 3 4 5 6 ديال لي بورت اللي فيه. فوالا دونك فيه فقط 6 ديال لي بورت لوجيك. دونك نشوف الفيديو فين وصل، حيت باقي خاصني واحد لابارتي اللي هي تري امبورطون، وهي بزاف اللي كتعطى، اللي هي اللي كتعلق بلا فونكسيون. انا غادي نعطيك لا فونكسيون دو ترونسفير، شوف لي كيفاش انت غادي تخاصيها لي ولا كيفاش غادي تمثلها ليا الي ديال ملتيبليكسور. هذا هو لي كيسيون اللي كيتعطاو بزاف في لي زيكزام وفي لي تيديو في لي كونكور. هادشي بزاف اللي كيتعطى. دونك نشوف الفيديو فين وصل ابخي نكمل. دونك وصلت 18 دقيقه، غادي نحاول نسربي لكم حيت الفيديو غادي يحبس في 23. دونك نحاول نسربي. فوالا وبلاتي نوقف. دونك عدنا من جديد. مزيان. دونك ترسيت لكم، عطيت لكم لا فونكسيون حيت هذا هو لوبجيكتيف. هنا كيكون فيه المشكل ملي كتكون عندك واحد لا فونكسيون. فوالا ها هو الديملتيبليكسور ديالك. علاش واش هذا وي فريمون هذا الديملتيبليكسور عندنا ان سول اونطري، عندنا بزاف ديال لي سورتي. خاص هاد جوج بزاف ديال لي سورتي تكتب على شكل جوج على بيسونس ان. هذاك ان ايكال النومبر ديال لي بيت سيليكسيون. شحال هنا هي 3 او هنا وشحال فيه جوج على بيسونس 3 خاص يكون فيه 8. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 فريمون هذا سي ان ديملتيبليكسور. مزيان. دونك لوبجيكتيف دابا هو انا غنقول لك يلاه اسيدي تراسي ليا هاد لا فونكسيون تلها لي في ديملتيبليكسور. يلاه كي غدير ليها. دونك انا غنوريكم الطريقه. انت غادي تقول لي واش ممكن يفرض عليك كيما بحال ملتيبليكسور. ملي ما كيقول لك والو انت دير اللي بغيتي. عندك 8، عندك في هاد لوكا 8 غادي دير ملتيبليكسور ديال 8 فيغ 1.
ملي كيفرض عليك 4 فيغ ان تماك كتقسم هاد الطابلو سو فورم ديال لي غرام. واش لا ميم شوز كيوقع في لوكا ديال ديمولتيبليكسور؟ هنايا سي ان ديمولتيبليكسور ديال 1.8. واش ممكن يجي يفرض عليك يقول لك 1.4؟ هذه ما عمرها ما كايناش، هذه ما كايناش في لوكا ديمولتيبليكسور ساهل. ديمولتيبليكسور ساهل ما غاديش يفرض عليك، حيت ما يمكنش. حتى عندك هنا شحال، هنا عندك وما كتعطاش وما عندهاش واحد لا لوجيك، ما عندهاش كيفاش غادي دير، ما عندهاش واحد لا لوجيك مزيان، ما عندهاش هذاك لا لوجيك باش تقول لي فوالا ملتيبليكسور 1.8 رجعوا لي اوبتيميزي ل 1.4. كون كانت عندك لي زونطري غادي تلعب عليهم، وانت صورتي عندك ان سول اونطري اش غادي تلعب؟ مره تعطيها 1.0 ما جاتش. يقدر ديرها، ممكن ديرها فيك لي بورت لوجيك الا كانت كذا وكذا، لا ولات فيها 6 ردها انكسيتير ممكن تلعب بها. مي لا ماجوريتي كنقول لكم في لي زيكزات كتعطى فيها ما كيتفرصاش عليك دي ملتيبليكسور ديريه 1.4 كيتعطى لك شحال عندك من ايطاب في لا فونكسيون. عندك 8 كدير 1.8، عندك 4 كدير 1.4، عندك 16 كدير 1.16 بور فينال مزيان. دونك ندوزو لا ميثود كي غادي نديروه ليها، كي غادي نديرو هادشي. دونك فهاد عندنا ان ديمولتيبليكسور ديال 1.8 مزيان. دونك لا ميثود هي كتسالي بخمسة، كتزيد حاجه وحده هي اللي كتزيد، جوج ديال الحوايج اللي كتزيد. انت في لو طابلو ديالك ديال فيغيتي كتركز على حاجه وحده، لا فونكسيون امتى كتساوي ان هنايا وهنايا وهنايا وهنايا. لو غيست ديال لي زيرو ما كتسوقش لي زيرو، هنا كتعمل لا فونكسيون امتى كتاكتيفي، امتى كتكون فيها لو ان مزيان. والحاجه الثانيه دونك في لونطري اش غدير هنا؟ واش زيرو ولا ان؟ غادي دير ان. علاش؟ حيت انت مكونسونطري مع لي ان. دونك يا سوا كدير اونطري تساوي ان، ولا مباشره كتغوليها مع في سي سي. سي ميو ديرها في سي سي هكا. انا لونطري ديال ديمولتيبليكسور كتغوليها مع في سي سي، اي انت كتركز على ان مزيان. يا ابخي السورتي كي غدير ليها السورتي كنزيدو ليها لا بورت اور ولا اور لا بورت اور، ولكن فين بالضبط؟ في البلاصه فاش لا فونكسيون كتساوي واحد. فين كتساوي واحد؟ كتساوي واحد في واحد، ها هي هاد البلاصه بعدا مزيان، وكتساوي واحد في جوج، ها هي مزيان، وكتساوي واحد في 4، ها هي، وكتساوي واحد في 5، ها هي. وهادشي كلشي كيتجمع في واحد لابورت اور ولا اور بلونجلي و بالفرنسي فوالا. دونك لا سورتي ديال هاد لابورت هي لا فونكسيون اف ديالك مزيان. دونك هذه هي لا ميثود. نعاود، هذه هي لا ميثود بكل بساطه اللي كتعطى لك واحد لا فونكسيون دو ترونسفير ديالك، كتعطى لك مباشره، كتعطى لك طابل دو فيغيتي، ولا يقدر تعطى لك هكا، تعطى لك اف، نديرو اف ديال ا بي و سي تساوي لا سوم دو برودوي ديالاش هنا فاش كايكال ان، واحد جوج 4 ومن بعد 5. مباشره الا تعطات لك هذه وقال لك عطيني لا فونكسيون دو ترونسفير ولا مثلي هاد لا فونكسيون سو فورم ان ديمولتيبليكسور، كتجي الديمولتيبليكسور دونطري كتليها في سي سي، ومن بعد كنشوف البلاصه فاش ايكال ان وكتعطيها كتليها مع لابورت اور. واش بالضبط لابورت اور؟ وي لابورت اور هي اللي كتستعمل في الديمولتيبليكسور. انا كنعطيك هادشي بالريزومي ديالو، هادشي هو اللي كيتستعمل.